أقسم بالله الوحش غطى على الحلم. حسبنا الله ونعم الوكيل في كل اللي بيغش. حسبنا الله ونعم الوكيل. الناس الفلوس معاها ممشيها بالعافية، والناس بتغش. المساحيق الناس بتشتريها عشان تغسل بيها مش عشان تطبخ بيها. لما الناس تروح تشتري مسحوق، تمام، مسحوق، انا جايب مسحوق اوريكم حاجة غريبة. مسحوق، ده مسحوق اهو، المفروض ده مسحوق، ماشي. بص المسحوق عامل ازاي، راح احط تحت شوية المية اوريكم المسحوق. المسحوق اللي الناس المفروض تغسل بيه، ركزوا معايا، هتلاقوا المسحوق ملح. بصوا المسحوق ملح، همسك لكم حبيبات الملح. ملح الناس بدل لما هتغسل هتطبخ. مسحوق في السوق كلها ملح، مسحوق ملح. الناس تعمل ايه؟ الناس تعمل ايه؟ الناس الفلوس اللي معاها بتشتري بيها بدل المسحوق ملح. الناس اللي بتعمل المسحوق تحت السلم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. طب الاولى الناس تروح تشتري كيس الملح البولو بقى وتغسل بيه. حسبنا الله ونعم الوكيل في كل اللي يغش واحد، حسبنا الله ونعم الوكيل في اللي بيغش. الناس تتقي الله.